سلام يوتيوب، لاباس عليكم؟ شحال هادي ما صورنا ensemble. Alors اليوم ان شاء الله غادي ناخذكم معايا week-end في تغازوت. ان شاء الله غنفوجوا مع البنيات، خليكم معايا. اش كتاكلي؟ طلع. مطلوعة سريعة. حنا هنايا هادشي غالي، كنجيبو معنا الفطور ديالنا، ما كيجريوش علينا. نسيت نحنا. نجيبو هاد الكويسات معانا، قرعة الماء، مسمنات. صافي هادشي اختي غالي علينا هنايا، مسمنه كنسدو بها الطريق. وبدا كيسخن الحال ودي غنديرو المازوت دابا ونكملو الطريق ان شاء الله. الله يوصلنا على خير يا ربي. بسم الله بسم الله. دابا نمشيو لتغازوت. اولي الحمد لله وصلنا بخير حنا لتغازوت دابا. هذاك اللي خدينا من عنده l'appartement في Airbnb ما جاوبناش، donc جينا حدا هاد البحيرة نرتاحو واحد شويه. شوف شوف على منظر، يا سلام، واعر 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 صراحه. ناضي. كنسوفليو دابا. صافي دابا جينا للدار ديال Airbnb. صراحة هي chambre ولكن فيها la cuisine. هانتوما هادشي زوين صراحه، نقي. المهم كاين داكشي العيبات، خا حنا هادشي ما نخدموش به صراحه، كاين مئات. ها هذا هو اللي غنخدمو به، ولكن ال vue ناضي. هانتوما غنوريكم la chambre. هانتوما المهم راه جينا تكينا هنايا، donc خصناها شويه. ها ال vue ها ال vue. وكاين واحد التيغاس ناضيه ونطلعوا عليها تما. صافي دابا نمشيو نتغداو، نمشيو نتغداو ياك، نمشيو نتغداو من بعد نمشيو نعومو. من بعد نجيو نجيبو حوايجنا ونمشيو نعومو. صافي نستافدو من النهار. خصنا نستافدو فين مع باكنا راه كاين هنا. دابا جينا نتغداو. شوفي غادي ناكلو هادشي اللي ناكلو دابا، صافي بركة علينا. لا ما يمكنش. عرفتي شحال غنخسرو في هاد الطبلة؟ شي 200 درهم. علاش؟ كيفاش علاش؟ 30 35. انا راه عندي 75 وهي عندها 800 ولا ما عرفت شحال وصلات، وانت 70. صافي مزيان. زوين. زوين هذا بايش بني. ايه سيري هذاك الحوت، ايه خليه عندك. إيه ما تدخلش معاك في اكرام. صافي هذاك الحوت ما باقيش بغيت ندوق معاك شويه. الحوت ديال سلمى. الحوت ديال سلامه. اكرام. انا شكرا صور لك تقرب هاد الكاميرا. الصباح حنا شي ساعة وحنا كندبزو على الماكلة. صافي دابا بينا ناكلو بينا نصومو. ها هو الطاجين، ها هو الطويجين، 35 درهم اصدقاء. لا غلا على مسكين. تغازوت aujourd'hui مراكش. كنشرب اتاي مسوس. دابا هاد الطويجين بغيتي تشوفيه كيضحك على زوين. المهم نتوما هي البلاصة الدراري، اللي بغى يجي مرحبا به، واخا ماشي ديال با. بتخلصي عليها. الطنجية. الطاجين. الطاجين. المهم دابا حنا لبسنا حوايج البحر. انا نعوم بهذا البوركيني هذا كنت شريته من تركيا. صافي غنمشيو نعومو. بحال صراحة واش نديو التليفونات، حيت حنا ثلاثة البنات. تليفونات فهمتي، تقدر تقول شي واحد يقابل ليك mais يقدر يدي عليك، donc واقيلا ما غنديوش التليفونات، غنمشيو tranquille حنايا. فوطاتي الا مشات ماشي مشكل. سمعتي اش كيبان هادشي مظلم. voilà جينا من البحر عمنا، ودابا غنمشيو نديرو واحد القهوة. كي جاكم ال outfit؟ انتم. المهم انا نشرنا الفاط وداك الشيء. انا نوريكم في هاد la miroir تبان احسن، واخا هادشي مظلم. المهم زعما حاولنا نجيو في الغروب ولكن ما كاين لا غروب لا والو. نتعشاو في تغازوت، في واحد ال resto هنايا مع هاد المنيطر الزوين. المهم انا خديت بيتزا poulet، صراحة كبيره، شي 60 درهم واقيلا دايره، وتاكوس 45 درهم، 6 اورو، وال soupe 50 درهم. ايوا صافي، مشيناكم حقكم جينا. هادشي زوين صراحه، كيبان زوين، كيبان نقي surtout. ايه حنا ناكلو دابا. Bye bye. اصدقاء، غدا ان شاء الله نكملوا لكم ال vlog. Bye bye. صباح الخير. Hi. كاين تما فوق الناموسيه. Alors صباح الخير عليكم، j'espère تكونوا بخير. حنا دابا في النهار الثاني ديالنا، نحاولوا دابا هادي 9 الصباح نمشيو نعومو نفطرو باش يلاه يلاه نجيو نستافدو شوية من النهار حيت راجعين بحالنا اليوم. هانتوما هي كيبان غادي، الله ما يكونش بارد. البنات كاع ما طلعنا la terrasse. سلام عاوتاني. المهم جيت من البحر، دخلنا دوجنا. المهم شوفوا راه ما نخرج بحال هكا غير دابا صراحه، حيت دخلت دوجت شعري فاز وانا ندير نشد هادي هي ديال زيف حياتي normalement، ما انا كنديرها باي شان. صافي دابا غادي نمشيو نجمعو حويجاتنا ياكو باش ان شاء الله نتحركوا وغنمشيو لاكادير. شوفوا على منيضر، يا سلام. غنمشيو ان شاء الله لاكادير حيت la commande ديال les cartons ديال لامورا، نتوما راكم عارفين ان شاء الله بديت brand جديدة ديال ال cosmétique كاينه في اكادير، حيت كما كتعرفوا ال carton personnalisé ما لقيتوش في مراكش وما لقيتوش في كارطون بيض. المهم كاين بزاف ديال التعقيدات. اذا غنمشيو نجمعو حويجاتنا ياكو وصافي نمشيو. Alors هادي كنت شريتها من تركيا، نتمنى اش نوريكم. عجبتني. المهم اليوم نتبرشو صافي. صافي انا هادشي شوية كشوي معايا. Oups، صح هاد الدويره والله الا زوينه، ما سخيناش بها اخباركم. المهم حنا كنا خايدين هاد la chambre ولكن كنا هنايا بوحدنا صراحه. Normalement راه حتى les chambres اخرين كيتكراو ولكن حنا كنا بوحدنا. المهم الاضاءة كتلعب دور اصدقائي، تهلاو نديكم معنا دابا. المهم ما عرفتش هادي هي نهاية ال vlog ولا باقي نصور لكم، mais الا وصلتي حتى لهنايا خلي معاك شي قليب وشي commentaire. Alors جينا دابا لايت ملول باش ناخذ الكرتونات، راه عطاهم لي السيد، نوريهم لكم هانتوما. Oups، تمشي للدار نوريهم لكم مزيان. اللعيبات هادو، طيب اللعيبات. Okay حطوهم مزيان. Okay صافي الحمد لله. المهم حنا وصلنا. اش هاد البلاصة هادي ما عرفتش، تقولوا لي في التعاليق هذاك تيدير في البحر واش هذاك تمشي في mouvement ولا شي حاجه، كيضرني هنايا في واو زعما راه بحال هزيت الثقل. المهم بلاصينا الطوموبيل هنايا ياك حدا مارينا في اكادير ونهبطو نتمشاو. واو الله الوطن الملك. زوينة صافي. Donc غادي نمشيو دابا ندورو شوية نتغداو و après ان شاء الله غادي نمشيو مراكش. صافي حنا هاد العام راه ما غنسافروش، العام هذا راه غادي نخدمو. صافي السيدة كضحك، باقي في راسكم باقي مازال نشوف هكاك على التصوير باقي. منظر غزال هنا، شوف ما شاء الله. صراحة مراكش خاصها البحر والله، ما يمكنش زعما يديروا علينا، ما يمكنش زعما يديروا لنا شي بحير يدوزوا علينا من اكادير ولا من صويره، باش يمكن شي نهار يديروا لنا البحر في مراكش، يدوزوا علينا من صويره ولا ياك. خصهم صراحة يفكروا فينا. واه الصاد صاد عباد الله، و les piscines غاليين. حنا ولاد الشعب. اي الله الله، ما شاء الله. المهم جلسنا في هاد البلاصة هادي، شنو سميتها؟ العربي، العربي شاورما، دا البحر. كاين لقينا عندهم اكل عربي، يعني الحمص كنت جربته صراحة في تايلاند زوين. شاورما كاين هاد ال plat. المهم هادي قال لك اسيدي سميتها اليمنيه، حمص. هادي سميتها الفلسطينية. عندنا.